السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم متابعين قناة روزلاند؟ النهاردة ان شاء الله راجعين بفيديو جديد جدا هيعجبكم ان شاء الله وينول اعجابكم باذن الله. بس لو لسه اول مرة تشوفوا القناة بتاعتنا ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو عشان يكبر بيكم وليكم ان شاء الله. ولو لسه ما اشتركتوش في القناة اشتركوا في القناة وفعلوا زر الجرس عشان يوصلكوا كل جديد من روزلاند ان شاء الله. ومعانا الفيديو النهاردة عبارة عن ملوك النيش او طقم المجات بالشوربه. ده طقم كامل، البوله بالشوربه بيبقى على حامل. عندنا جايبالكوا يعني اشيك 3 انواع موجودين وحلوين جدا. طبعا زي ما احنا عارفين ومتعودين ان طبعا لازم الطقم ده يكون موجود في اي نيش عروسه. واي عروسه طبعا لازم تجيب الطقم النيش ده. فانا جايبه لكم النهارده 3 انواع ب3 اشكال مختلفين. طبعا كل نوع من دول في منه الوان كتير جدا مختلفه موجوده عندنا في المحل ان شاء الله. يا جماعه ما تنسوش بالله عليكم تعملوا لايك للفيديو عشان يكبر ان شاء الله، ونعمل شير ليه. نخلي كل الناس تشوفه عشان لو حد محتاج حاجه يطلبها ان شاء الله عندنا من روزلاند. نبتدي بقى نشوف واحد واحد طقم طقم ونتكلم عنه. متنسوش تعملوا لايك للفيديو. يلا بينا نتكلم عن واحد واحد ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد. نصلي بينا على النبي كده يا جماعة ونبدأ الفيديو بتاعنا ونشوف أول طقم معانا. هو طقم كده عبارة عن البولة و6 مجات بإيدين. هنتكلم عن كل حاجة فيهم دلوقتي. شايفين الشكل العام ليهم. طبعا الحامل أساسي زي ما احنا شايفين كده. بسم الله ما شاء الله. يعني دي حاجات بقى الطقم ده مختلف شوية. مشغول كده مكتوب عليه كلام انجليزي ورسومات فرعونية وكده لو حد حابب ده. اشكال فرعونية كده شوية. بسم الله الرحمن الرحيم. شايفين شكل المج اهوت. ده شكل المج بتاعنا. فيه 6 بولات شكل دول كده. ده رومي مرسوم عليه حاجات كده شكلها حلو. وده شكل المج من جوه باين عليه نقائه وباين عليه جودة الصيني بتاعته كويسة جدا. هو كمان ده صناعته اهو زي ما احنا شايفين مكتوب عليه. ده فتحي محمود مصري. ده شكل المج اهو شكله حلو جدا. وسعره كمان في متناول الجميع. سعره كويس جدا. طبعا احنا عارفين الصيني بتاع فتحي محمود. طبعا كل الناس هتلاقي عندها الصيني بتاعه. يعني الناس بقى اللي متجوزة في اول الالفينات وكده هتلاقي عندها الصيني بتاع فتحي محمود. فكان هو اشهر انواع الصيني. يعني شوفي شكل البولة اهيت. موجود 6 بولات زي دول كده في الطقم. تمام. وطبعا الحلة الكبيرة اهوت زي ما احنا شايفين. ده الغطا بتاع الحلة. بسم الله. دي الحلة من جوه اهيت. عمقها كويس برضو. يبقى كده اول طقم معانا اللي هو فتحي محمود. الصناعة بتاعته مصرية. معانا الطقم مكون من 6 مجات بالشكل ده والبولة الكبيرة والغطا وطبعا الحامل بتاعه. المجات كلها بايدين. تعالوا بقى نخش على الطقم التاني اللي معايا. حلو جدا جدا واللي هو ده شكله حلو قوي. يعني مكسر الدنيا معانا هنا. عاجب كل العرايس وبيعجب ناس كتير جدا زي ما احنا شايفين. نفس العدد بس ال الديكور بتاعه حلو قوي او شكله يعني مختلف الستايل بتاعه. الغطا كده اهوت على شكل وردة اهيت. ومع المعلقة الكبيرة دي شكل البولة من فوق. اهي البولة فيها التضلعات كده شكلها قيم جدا. تعالوا كده نشيلها مع بعض اهيت. شكلها حلو جدا. دي مغرفة طبعا بيبقى معاها مغرفة. والايدين هو كلاته ابيض زي ما احنا شايفين كده. والايدين بقى التشكيلات حمرا كده الايدين والغطا بتاعه هو الاحمر زي ما احنا شايفين. والست البولات برضو معاه 6 بولات اهمت. نفس الشغل الايد احمر. والبولة مضلعة كده شكلها قيم جدا حلو قوي. وصناعته برضو اهوت. بسم الله. ده اهوت. ده صناعته صيني.
اهو مكتوب عليه ميدن شاينا اهو. نعمل زوم تاني اهو، شايفين؟ آه، ده طبعا الست الولاد، شكله كويس جدا، شكله حلو، الوان كده مع بعضها متناسقه. موجود طبعا بقى الابيض اساسي مع اختلاف الالوان دي موجود. تمام، زي ما احنا شايفين ده الطقم التاني اللي معانا كمان طقم برضو من افخم انواع الاطقم الشوربه. زي ما احنا شايفين ده الطقم عباره عن لونين اتنين، 6 مجات برضو بالحامل بتاعهم، كلاسيك قوي قوي قوي، الوانهم هاديه جدا. لونين عباره عن لون السيمون واللون اللي هو الاخضر او الزيتوني. ده الاخضر. ده شكل الطقم معانا، اللونين بتوعه همت، اللون السيمون شكل حلو جدا، واللون الاخضر التاني ده. الطقم معايا مفتوح شويه، مش غويط زي الطقم اللي كانت معايا التانية اللي هو زي ده، يعني ده غويط شويه اهوت. شايفين الفرق؟ الشكل برضو بيفرق، او الستايل بتاع الطقم ده شكله حلو جدا، واخد نفس التضليعه، مديله قيمه اكتر. اللونين بتاعه حلوين قوي، في منه موجود برضو الوان تانية متناسقه مع بعضها. وده من شركه الاندلس. ده من شركة الأندلس، حلو جدا. طبعا كلنا عارفين شركة الأندلس غنية عن التعريف، طبعا حاجتها كلها معروفة ان هي حلوة قوي. واللطقم برضو جميلة جدا، ويا رب تكون عجبتكم. لو عجبتكم اعملوا سكرين شوت، لو حد عايز يطلب اي حاجة في دول يطلبها ان شاء الله. وهسيب لكم رقم التليفون ان شاء الله باذن الله، هيظهر لكم دلوقتي حالا. وكمان ناخد لفتة سريعة بقى كده على اطقم مجات الشوربة اللي هي على حامل، او ملوك النيش زي ما احنا بنسميها. اهوت ده اللي انا قلت عليه اللي هو الاندلس، ده يعتبر افخم حاجة. معانا كمان اللي هو التاني اللي هو الصيني ده، مدي كواليتي حلوة جدا برضو، خامته كويسة جدا. ومعانا المصري اللي هو تبع فتحي محمود. التلات الطقم مفيش اختلاف عليهم، على حسب الستايل بتاعك بتنقي الطقم. طبعا ما بيخلاش من اي نيش او من اي مطبخ عروسة عامة. بس كده وكده خلصنا الفيديو بتاعنا النهاردة. وما تنسوش بقى لو عجبكم الفيديو بتاعنا ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو، سبسكرايب للقناة لو عجبكم القناة بتاعتنا، وتخشوا كده تدوروا عليها، عاملين فيديوهات كتير جدا وعروض حلوة. انزلوا دلوقتي اتفرجوا على بقية الفيديوهات، هيعجبكم حاجات كتير جدا ان شاء الله، تطلبوها عندنا من روزلاند. وما تنسوش بقى تعملوا سبسكرايب للقناة لو لسه ما عملتوش، اشتركوا يعني، وتضغطوا على كلمة الكل، وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكوا كل جديد اشعار بفيديو، كل جديد فيديو احنا بننزله. وما تنسوش بقى، هتوحشوني جدا ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.